عليكم وعيد مبارك سعيد بالصحة والسلامة والهنا وراحة البال، والله يتقبل منكم الصلاة والصيام في رمضان. كنشارك معكم واحد الكيكه ديال الشكلاط. ما بديتش من الاول، ولكن عندي هنا 150 غرام ديال الشكلاط بلا سكر، وعندي 100 غرام ديال الزبدة اللي عندي ليهم حمام مريم باش يذوب ليا داكشي. ودابا عندي 200 غرام ديال السكر، سكر سنيده. وضفنا قبيصه ملح، وغنضيفو معلقه صغيرة، راس معلقه صغيرة ديال الصودا، بيكربونات الصودا. نتمنى انكم تكونوا دوزتوا رمضان على خير وبخير. عندي هنا 300 غرام ديال الدقيق الابيض، غادي نضيف خمارة ونصف ديال الالزا. ضفت الزا، وغادي نضيف دابا ملعقة كبيرة ديال كاكاو المر. كنغربل النواشف. خليو النواشف على جانب حتى نكمل الخليط. عندي الحليب، عندي 100 غرام ديال الحليب، وعندي 3 ديال البيضات، وعندي تقريبا واحد 60 غرام ديال الكركاع مهرمش، هذا اختياري. نضيفو بيضة بيضة. غادي نستعملو من بعد الضراب الكهربائي. دابا غادي نضيفو البيضة الثالثة. ضفنا نصف ديال الدقيق، وغادي نضيفو نصف ديال الحليب، ونخلطو مزيان ونرجع معاه. ضفنا الكمية الاخرى ديال الدقيق ونضيفو الحليب، نخلطو عاوتاني مزيان ونتلاقى معاكم. هو هذا الخليط ديالنا كيجي تبارك الله معلك. ودابا غادي نضيف الكركاع اللي عندي مهرمش. بالنسبة لل moule، انا عندي هذا ال moule هذا، نتوما يمكن لكم تستعملوا اي moule عندكم، داير ولا طويل. انا استعملت هذا المستطيل، نتوما لكم الاختيار. نديروا هاد العويد هكا باش لا كاين شي نفس تخرج. وبالنسبة للتزيين، انا درت اللوز effilé باش من بعد يجي محمر، نشعل عليه الفران واحد 2 دقائق. وبالصحه والراحة، وتنتلاقاو في اخر من الطيب وتوجد. نشوفوا دابا ندخلوها للفران لدرجة الحرارة 180 درجه، مده الطهي من 30 دقيقة حتى 45 دقيقة، يعني على حسب درجه الحرارة ديال الفرن. والفران كنشعلوه غير من التحت. يلا تنتلاقاو. يلا بعد ما نخليها تطيب في الفران، دابا نحط لكم النهاية في اليوتيوب. وعيدكم مبارك بالصحة والسلامة والهنا وراحة البال، وتكونوا فرحانين مع والديكم ووليداتكم والاهل ديالكم، ونتمنوا اننا نصلوا الرحيم. والسلام عليكم.